احسن ثلاثة ديال التطبيقات ديال مونتاج الفيديو في التليفون بالنسبة ليا. خاصك ضروري تعرفهم باش تطور المستوى ديالك في المونتاج وتخرج فيديوهات احترافيه، وهذا الشيء كامل غير بالتليفون اللي تهرس ليا دابا. ماشي مشكل، نكملوا. حبيب الجماهير Premiere Pro، واخيرا كاينه l'application دابا متاحة في التليفون، في الايفون. غادي تلقى فيها واجهه سهلة في الاستعمال مناسبة للمبتدئين والمحترفين. كما قلت، هذا التطبيق كيخدم غير الايفون، ولكن الناس الاندرويد ما تقلقوش عليا حيت مازال التطبيق الثاني اللي هو Edit، متخصص في صناعة المحتوى على الانستغرام. كيعاونك دير به reels، فيديوهات قصيرة بسرعة وبطريقة اللي زوينه، وتقدر تزيد les textes، les effets، اي حاجة بغيتي مباشرة من التطبيق. ودابا ندوزو لثالث تطبيق، هو المفضل بالنسبة ليا، VN. بزاف ديال الفيديوهات اللي كاينين في ال page درت لهم المونتاج ب VN، التطبيق اللي واعر بزاف، كنلقى فيه كاع داكشي اللي غادي نحتاج باش ندير مونتاج نقي للفيديوهات ديالي. هادشي اللي كاين، سيفي عندك هذا الفيديو باش ترجع ليه ملي تحتاجو، وخلي متابعه باش يوصلك اكثر من هذا المحتوى.